السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده. في لا فيديو ديال اليوم، وبما انه بزاف د البنات ولاو كيعانيو من تساقط الشعر، خشونه الشعر، بزاف د المشاكل ديال الشعر واللي الاسباب ديالها كثيره. اليوم غادي نعطيكم نصائح باش تحافظوا على شعركم، باش ترجعوا داك اللمعان، باش تقويوه. قبل ما ندوزو لا فيديو ديالنا، كنتمنى انكم تشتركوا في القناه ودعموني بلي لايك، وما تنساوش تشاركوا لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوا. في لا فيديو ديال اليوم كما قلت لكم، الا بغيتوا تحافظوا على الشعر ديالكم، اول حاجه بالنسبه للبنات اللي كيعانيو من تساقط الشعر، يشوفوا واش عندهم فقر الدم، واش عندهم نقص فيتامين دي. عاد يبداو يعالجوا التساقط، يعني خصنا نعالجوا الداخل عاد نعالجوا برا. الا كان مثلا عندكم نقص فيتامين دي، خصكم تعرضوا للشمس. الا عندكم فقر الدم، خصكم تاكلوا الماكله الغنيه ب بد اللي كتعالج فقر الدم. بالنسبه للبنات اللي عندهم الشعر ناشف وخشن، من الأحسن يديروا حمام زيت. الزيوت كتساعد على ترطيب الشعر. كاينين بزاف د الوصفات اللي كيعالجوا لينا هاد الخشونه ديال الشعر، بحال لافوكا مع زيت الزيتون، البنان او قشور البنان مع دانون مسوس وزيت الزيتون. هادو وصفات انا كنستعملهم وكيعطيوني نتيجه. لا بغيتوهم ندير لكم لي فيديو على هاد الوصفات هادو. وكذلك بالنسبه للناس اللي عندهم تساقط الشعر وعالجوا المشكل العضوي، كنصحهم بالوصفه ديال زريعه البصله مع زيت الزيتون و الرشاش اللي حطيت لكم ديال الزعتر وازير والقرنفل. كذلك ممكن تطحنوا القرنفل وديروه مع زيت الزيتون واحد المده ديال يومين، ومن بعد تشقوا به شعركم. كذلك الثوم والبصل مفيد بزاف في يعني في حبس تساقط الشعر او ايقاف تساقط الشعر. ايضا بالنسبه للبنات اللي شعرهم ما كيطوالش، كنصحهم بانهم يديروا زيت الفلفله. طريقه هي الفلفله كتشدوها كتقطعوها طريفات وكديروها مع زيت الزيتون، كتشقوا بها شعركم من قبل الحمام، يعني قبل ما تصلوا شعركم بساعتين. كذلك من اهم النصائح اللي ممكن نعطيكم باش تحافظوا بها على شعركم او تعالجوا بها شعركم، هي اهم حاجه هي الشامبوان يكون عضوي. راه دوك الشامبوانات اللي ولاو دابا كيميائيه كتخرج لينا على الشعر ديالنا، كتهلكوا بزاف. كذلك الصبغات، حاولوا ما امكن انكم ما تبقاوش تصبغوا شعركم بزاف. ايضا كلوا اكل صحي. النصيحه كذلك اللي كيغسل شعره يغسلو بالماء دافي، ما يكونش سخون، دافي الى بارد يعني من الافضل، حيت الماء سخون كيطيح لينا الشعر. ايضا من النصائح اللي ممكن تفيدكم لشعركم، انكم ما تصلوش شعركم بزاف كل نهار، 2 مرات حتى 3 المرات في السيمانه. وكاين زيوت زوينه للشعر، يعني بحال مثلا زيت ازير مزيان لتساقط الشعر، زيت جوز الهند مزيان لترطيب الشعر، زيت خروع حتى هو مفيد لتساقط الشعر.
أيضا زيت البصل، زيت الثوم، كل هذه زيوت كتنفع الناس اللي بغاو يطولوا شعرهم، الناس اللي بغاو يحبسوا التساقط. كتكتف هاد الزيوت هذه كتكتف الشعر. كذلك زيت الافوكا وزيت جوجوبا، هادو كيرطبوا الشعر ايا كان النوع ديالو. المهم كاينين وصفات بزاف ان غادي نشاركهم معكم. كل مره ندير لكم وصفه على حساب النوع ديال الشعر ديالكم. اكتبوا لي في التعليقات نوع الشعر ديالكم، المشكل اللي عندكم، وانا غنكون راه الاشاره ديالكم وغنجاوبكم. كنتمنى